اجي اختي، اجي نشارك معاك قصتي مع طائر الجحموم. غنحط لكم فيديو فيه تصويرته. شوفي ليا شنو دار لي الغلة ديالي، راه ما خلى لي حتى شي حاجة في الشجره. انا غنوريك. بالنسبة لطائر الجحموم راه هو هذا، غنحط لكم تصويرته هنا. هو هذا، هذا هو اختي طائر الجحموم. كاين اللي كيقول ليه الشحرور، كاين اللي كيقول ليه الزرزور، المهم كيقولوا ليه الجحموم. انا في الصغر ديما كنت كنسمع الجحموم، كيصحاب لي كيقولوا على الكلب مسعور. ساعة الجحموم اختي راه هو اسم طائر. وعلاش كيعايروا بالجحموم؟ حيت الجحموم ما كيتفاكش. الجحموم بحال كتقولي على شي واحد هذيك الكلمة ديال الجلاخه، زعما كاينه ما عندكش حل، فهمتي؟ هو الجحموم، جحموم ما عندوش حل. اختي شوفي ليا كياكل الاخضر واليابس. هادو طيحوا، هادو ما يخليوش يتمروا، كيطيحوا. ما شوفي عضو يلوح، ما خلى ليا والو في الشجرة. الشجرة جناها. مشينا اختي قال لك ديري ليه السيديات، ها هو مشيهم، ها هما درتهم. انا نوريك، ها هو اختي، ها هو عايش ليه الحياة. شتيه راه كيطيح دابا، شفتيه؟ ها نوريه لك. احنا عليك كندويو، ها هو باين، ما عرفت فين غبر. شتي اختي راه كيغبر. المهم ها انت، ها السيديات، شوفي لي السيديات، شتيهم؟ قال لك غيشوف وجهه في السيديه غيتخلع غيهرب. السيد هاد الطائر الجحموم من شاف وجهه في السيديه كتخيل مع شي واحد اخر، ايوا وجعر وشا الشجرة جناها ما خلى فيها حتى شي تمره والو. ايوا دابا راه غادي غندير ليه بحال هكا، غندير ليه الخبز والماء، نحط ليه الماكلة هنايا. هذا هو الحل اللي طاح لي في بالي اختي، ما بغيت ناديه باش يولي ياكل الماكلة ويبعد ليا شوية من الشجرة ديالي. خصكم تعرفوا هاد الطائر الجحموم راه قبيلة ديال الجحاميم، راه كيجيو كلهم وكيبداو يخبطوا عليا في السراجم، كيبزقوا ليا في السراجم. حتى شي حل ما كاين معاهم. الحامض ما كياكلوش، ياكلوا لكم الشهديه وياكلوا لك القوق وياكلوا لك داكشي الزوين، داكشي الكرموس حتى هو، خليو داكشي حتى كيطيب وياكلوه. ولا كان فيهم الجوع بحال هكا كيطيحوا داكشي وخليو الدنيا حالتها. ودابا غنمشي، راني غسلت واحد الطاجين قديم غندير فيه الخبز رطبو ونحطو هنايا داك الطويجين فيه الخبز ونحط ليهم الماء. normalement هادشي صراحة خاصني نديرو انايا، حيت هنا كاين الشجر في الجرده، ضروري يجيو العصافير ياكلوا يعني. ولكن سبحان الله دابا بحال هذه الوقيته اللي طاحت عليا الفكرة وكتبوها ليا غير الناس في انستغرام، قالوا لي هذاك راه رزقو وعطية ياكل، راه فيه الجوع، داكشي علاش كيدير بحال هكا. حنا نعطيو ياكل ونشوفوا واش غيبقى يدير لنا هاد الحالة. المهم نعطيو الماكلة ونعطيو الماء، نطلبوا معاه الشرع. خديت هاد الخبز كارم وعندي هاد الطاجين مبقيتش كنستعملو. دابا غادي نصايب خبز مرطب، وهاد القراعي قطعتهم بالموس شوم باش غادي ندير فيهم الماء ديال هاد الشحم. دابا غنعطي القص باش يبعد مني ويبعد لي من المشماش ديالي. ياك حمزة؟ yes. كاين ولا لا؟ لا لا كي عندنا كي يعجبو القص وصافي، يجيب عائلته الفاميليا والمدام والولاد، واللي يقدر لك الخبز وتحاول تحلى لك بالمشماش. يولي يدير التحلية بالمشماش. والله يدير التحلية بالمشماش. هادي ما درتهاش في الحساب. ولا ما درتيهاش؟ هاد ال plan ما درتوش في الحساب. ولا غالبا هو اللي غادي يوقع، هو اصلا حيوان غير كيفكر بحال هكا. ملي غيقل الماكلة بزاف اصلا غيدير عراضه، ما عرفتش غيدير. كتقول خاطئ. دابا انت غتساهم في قطع رزق الجحموم. what no. واو، عرفتي ضربت ايدي مع الباب واحد الضربة راه ما يمكنش يا اختي. انت هنا راه سمعتي صوت العصافير. ندير لهم الميكله. هانتوما القراعي اللي قطعت. هذا هو. غنوريكم واحد ال plan. شوفوا لي البصله راه كنديرها هنا دابا جاي العيد، راه كتبقى عندي بالشهوره هنا، كتبقى واعره، شفتوا كتبقى محافظة على هنايا في الشجره، كتبقى عندي مده طويله. ايوا انت اختي شوفي ليا كلي ليا هادشي، هادي راه ديال القوق، ها تقولي جنان ما خلى فيها حتى حاجه. وهذيك راهي ميسات لا لا المهم راه حتى هما غياكلهم. ها انت شوفي شتي ها كيعدو يلوح، هو راه كون كان كياكل ما كياكلش. الناس اللي كيقول لك هذاك رزقو، اش من رزق؟ راه ما كياكلش، هذا راه الضياع. ايوا ها حنا اختي درنا ليه الماكله، ها هي، ها الخبز، ها الماء، ها حطيت ليهم ربعه ديال القراعي يجي هو وعائلته والخبز. وبان لي باقي ما جاش. هادي حتى هي راه كرمه الكرموس. هادشي اللي زرعت في الجرده. دابا ندير لكم الا بغيتو شي vlog على شنو زرعت، راه déjà درت لكم pépinière منين شريت وشاركت معكم الرقم. هذه ديال الشهديه، عرفتو كانوا كيبانوا لي حبات هنايا وكنت فرحانه. ايوا الله يسمح لي، قريت واحد ال commentaire ضحكني، واحد البنت، واحد السيدة قالت لك دارت مشروع ديال هادشي ديال الفواكه ديال الكرموس وجا هجم عليها الجحموم وقطعات الشجر، قطعات الشجر من ديك ال ferme صافي، سمحات في داك المشروع. ولكن الواعره هي قطعت الشجر زعما صافي، حقدات، حقد الجحموم كيحقد. شوفوا لي هادي خلي هادي باقي ما شافاش، هاد القوق هادي باقي ما شافاش، شو باقي ما شافاش. هو ما كياكلش الحامض باش تعرفوا، الحامض ما كياكلش، هو كياكل غير الحلاوة بحال هكا، الكرموس، هادشي الحلو هادشي. انت الحامض ما قربش ليه، شجرة الحامض ما قربش ليها. ايوا انت بغيت نسقي الجرده دابا، خصني نسقيها حتى العشيه، حيت الا مشيت سقيتي الجرده دابا والشمس كيتحرق الغرس، خاصك تسقيها حتى يكون الحال بارد، ما تكونش الشمس، soit في الصباح soit في العشيه. ايوا صافي، هذا هو اللي كاين. كتبوا لي اللي عنده شي حل، شنو نتوما شنو درتو مع الجحموم؟ يلا هذا هو ال vlog، هادشي اللي بغيت نشارك معكم، المشكل ديالي مع الجحموم والحل اللي درت اللي ما عرفتش واش حل غينفع ولا ما غينفعش. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلا اختي دوزو بخير، مع السلامه. ها نتوما الناس اللي سولوني على طائر الجحموم، راه هو شفتوه، راه هو هذا، راه هو هذا. شو كيدير، كياكل ليا في المشماش. دابا راه الجرده شفتو الشجرة جنا الجرده كاملة دار على جنا وما كيبانش. ها هو شو ناري، راه ما قالوا عليه جحموم. البنات اللي قالوا لي نصوروه، ها هو هذا. شبه الغراب. شوف شوف شوف، ها هو هذا راه سميتو طائر الجحموم. شفتوه شو كيدير، كحل كي الغراب. يا ربي السلامة، هذا راه ما يخلي لك حتى حاجة. انت ها هو دابا غادي ليا ال aloe vera ياكل النعناع، داير كي الدجاجة غادي ونقب. شوف يا ربي السلامة، ومخلي ليا والو. الجرده مشيت سقيت كلشي، ولات عندي الدنيا كحلة زحله بحالو. ومشكل واعر هو درنا ليه السيديات، عاد بالنا ان هاد السيديات من غادي يشوفهم غيتخلع وغيهرب، الساعة والو. ها هو طار، خطير خطير، هز شي حجره هز صافي. واللي قالوا لي خليه يعيش راه عاش، راه حنا اللي ما نبقاوش عايشين هنايا، راه بقى عندنا في هاد الجرده. خليه يعيش، قلت لكم انا بغيتو يبعد مني.